ايه اضحكوا اضحكوا. اضحكوا اضحكوا. أهلين وليد، هلا ياسر، أهلين الشيوخ، منورين منورين كلكم. هلا هلا فاطمة، ترى توني قاعد من النوم وما لي خلق ازعاج ولا لي خلق صياح ونياح ومط شعر وعض وضرب. okay okay. والله العظيم مصدع، ما ادري ايش مقومني هالحزة. عتب على ذا المخنز ذا ناصر السويدي، هو اللي خلى ثروتي نصها تروح على حجز الطيران. حجز الطيران لو حلف كم طيارة راحت علي في حياتي كلها. لا خلوا في حياتي كلها في ابو ظبي، بس في ابو ظبي كم؟ والله العظيم 6 6 6 7 بال، توني اتذكر واجد والله واجد. 6 7 هذه فيها كم أسد؟ ذا المخنز أمس لعبني بادل، خلاني أمشي لوسيفر ذا الكلب مدري الأسد بلياردو، ولف فيني أبو ظبي كلها. بعدين قال لي ترى طيارتك بتروح على كيفك. لا وتليفوني البزر، البزر ذا، البزر ذا ذا الدلوع ما ضاع الا قبل الطيارة بنص ساعة. يوم خلاص الكونتر كذا بسكر، طلع وين توك تطلع؟ أهلين يا لبا، أهلين قوت، أهلين راعة منصور. كل تأخيرة فيها خيرة. نعم، وتبون أتفلسف عليكم؟ تبون فقرة فلسفة؟ تبون؟ ساندي وينه؟ جيم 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 لنا بدل وجه. لو تسمحوا لي. اوبا اوبا. والله العظيم هذا بخليه هو اللي بيشفي غليلي بالعربي. ال view هني oh my God. يوم المسبح هذا ودي اسبح فيه، بس طيارتي حجزت الساعة 8 الصبح الاقلاع، يعني الساعة 6 الصبح لازم اكون بالمطار، وانا محتواي صاير بس طيارات رايحة علي، طيارات جاية، طيارات رايحة، طيارات جاية. من لبس الحوت؟ من؟ شيخة سارة؟ والله لا اضرب الناس. شوف شوف، ترى مسبح كبير، وين؟ انقطعة كاملة في الكويت. حلو الريدز، بس انا شوي يعني اثاثه يغث. قثيث. الله يجزاكم خير. يا يجنن المسبح. ريمي بتعقلين؟ بتعقلين ولا لا؟ علومك يا منصور، علومي سلامتك، وعلم جاك وعفاك وشر ما يجيك. علومي هنا في ابو ظبي. اقول كذا واقول كذا واقول كذا واقول كذا واقول كذا. ابي اروح للكويت. الجيه المفروض انها كانت يوم، المزرعة كانت روحتها يومين او يوم، الان قد لي 6 ايام يا ساتر، 6 ايام متتالية. وهذه اخر محاولة، اذا راحت علي الطيارة راح اعيد في ابو ظبي. عيدي راح يكون في ابو ظبي. وين يحتفلون قرقعان في ابو ظبي؟ علموني. اخر حل. يا الله شوف ايش سويت قبل شوي. ترى هذا كله قزاز. ها شلون اقول لهم ينظفون القزاز؟ اعطوني كلمة. شلون اقول لهم؟ تراني كسرت الكاس وتعالوا نظفوه. قاعد امشي كان في ماي، زط وازلق، يوم زلقت الكاس طايح جنبي. اخ العيال. شلون؟ نيف والله ما يغير الصورة، وينه؟ على كيفه يغير الصورة، وينه؟ ما يغير ما يغير ما يغير ما يغير الصورة. شلون؟ يعني خليني ادق عليه. أول شيء كم رقم الغرفة؟ يا ساتر، حركة عندي لا تسوونها، بس أنا ما عندي شو اسمه، ما عندي العام، ما عندي لا جوتي. ديروا بالكم تسوونها. 2 6 4 1. الحمد لله على السلامة. بل نسيت رقم الغرفة. 2 6 كم؟ كم؟ 2 6 4 1. كم بقى على الأذان؟ 2 6 4 1. ما شاء الله، إذا عندي أشياء مهمة أجل بعلمكم فيها عشان لا جاء موعدي تذكروني. الله الله يقطع أبو ذا تحذير. ايش تبي؟ ما سويت شيء، ما سويت شيء. ليش؟ لماذا؟ ليش؟ تكبيس يا عيال، بموت. وين شو اسمه؟ نيف، خلينا ندق على نيف. شو اسمه؟ الله يقطع بليسه، من ذا اللي دق؟ الو؟ Okay. الو، الله يبقيه. السلام ورحمة الله. صبحك الله بالنور، الله يسلمك، الله يعافيك ويسلمك، عبرك الساعات. تمام، كيف حالك؟ شلونك؟ ان شاء الله طيب. طول عمرك. لا بالله، متسحر وخالص، وفطوري ان شاء الله في الكويت. طول عمرك، منورة بهلا ابوك في الجنة، الله يبقيه. شلونك؟ شلون صدت شلون من رقم الغرفة صح؟ ده الله يطول عمرك يا رب يحبك. من رقم الغرفة؟ يا مرحبا بك، وراك ساعات. كيف حالك؟ جعل ابوك في الجنة. مكالمتك هذه تسوى الدنيا وما فيها وكل جعل ابوك في الجنة. ما يحتاج، ما يحتاج، انا بين ربعي واخواني وكل رجال طيب في ابو ظبي او الامارات كلها، علي الحرام انهم كلهم ما قصروا وكفوا ووفوا وجعلهم يسلموا وياك. والله انهم دقوا وعزموا واللي وصل للغرفة، وجعل ابوكم في الجنة كلكم، علي الحرام انكم ما قصرتوا. وانا والله اني ماشي طيارتي بعد. جعل ابوك في الجنة، محلي وعند اخواني ما يحتاج، وانا والله اني ماشي بعد ساعتين. جعل ابوك في الجنة. الله يطول عمرك، باذن الله بيننا اللقاء. مرحبا، سلم على الربع كله. سلامتك سلامتك سلامتك، جعل ابوك طول عمرك. لا والله ما ناقصني الا سلامتك، الله يطول عمرك. أربعة وكم؟ 51. بيض الله وجهك. قدامنا 40 دقيقة، 50 دقيقة. الله لا يهينك. مرحبا مرحبا. أتوقع دقالي من رقم الغرفة صح؟ وش هذا؟ يا عيال معطينا حظر، معطينا تحذير، وفوق هذا معطينا حظر explore، يعني مو كآبة تيك توك اللي وراه. اعطوني كلمة شلون اقول لهم ينظفوا الغرفة، في قزاز هني، وانا الله يكرمكم ما عندي انعال شبشب طع طع طع، ما عندي هذه القطن حقت الفندق خايسة بتزيد الجرح. شو اقول لهم؟ يلا يلا wait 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 wait. Okay هذا اهلين حليمة. عندي عيدوا الكلمة كل شوي، عيدوها عشان ما تضيع. خلصي علينا. شكرا لاتصالكم بفندق الريتز كارلتون أبو ظبي، القناة الكبرى. الرجاء الانتظار، جميع موظفينا مشغولون الآن بالرد على متصلين آخرين. لتتعرف على عروضنا المميزة الرجاء زيارة الموقع www.ritzcarlton/abu dhabi. ردوا وخلصوا. www.ritzcarlton.com/Abu Dhabi. It's your Saturday. الله يلعنك يا حمار، روعني. شلون ارد؟ And enjoy à la minute by our world-class chef. الو؟ وين راح؟ الله يقطعك. احد يدق، احد يدق، احد يدق، احد يدق. الو، morning. Who's Mister ناصر السويدي؟ Yeah, give me. الو، في واحد مشغل ورا. اغنيتك خايسة، غيرها. سبحان الله، راح ولم يعد. ها؟ لو سمحت بس غير الاغنية. اهلين، هلا ابو زايد. الشيخ ابو زايد هني حضر، الشيخ حضر. يا مرحبا، راح شغل الاغنية الخايسة لو سمحت. الاغنية بس الله يعطيك العافية غيرها. لا ترد علي، بس غير الاغنية. والله العظيم شقنا شق من الساعة 2 ترى وانا اسمع نفس الاغنية يكررها. ليش؟ ارحب تشمي نور تشمي. ترى الساعة الرولكس اللي انت جبتها لي ترى ناصر خذاها كذا امس، خذاها قال تبي الطيارة ولا تبي الرولكس؟ قلت له يقطع بيشك. ترى قاعد يهددني الان. انا مخلي التليفون مفتوح، انا اقول ليش ما عاد احد يرد علي. Thank you for calling the Ritz-Carlton Abu Dhabi Grand Canal. Please stay on the line and you'll be attended to momentarily. To learn more about our unique offers, please visit www.ritzcarlton.com/Abu Dhabi. علي الحرام انها بتجنني ذي. Reception، concierge، housekeeper. دقيقة. Thank you for calling the Ritz-Carlton Abu Dhabi Grand Canal. Please stay on the line and you'll be attended momentarily. شو هالفندق السيء؟ وش ال service السيء هذا؟ يلا. www.ritzcarlton.com/Abu Dhabi. Elevate your Saturdays with our unique and entertaining. Morning. I need help. I am broke the glass. انزين. و I want to clean the room, please. Now. You will send it now. Really? قول والله. والله. يلا. Thank you. Welcome. Bye. قدها انتو. قدها يوم رد علي نكبتوني، ما عاد قمتوا تكتبوا لي الكلام اللي قبل شوي. يعطيك العافية حبيبي، ادري اني مبدع بالانجليزي، ادري. تبي كورسات عندي مشاري؟ ريمي تبين كورسات؟ الحاضرين تريدون كورسات؟ كورسات انجليزي بحت، مثل ما قلت لكم قبل. كل فترة وفترة ترى اثبت لكم الانجليزي عندي مليون من 100، بس انتم مو مصدقين. هل تعلم اني عندي قواعد انجليزية اللهم لك الحمد، الجرامر والسوالف هذه من غير ما ادرس؟ قسما بالله. تدرون والله العظيم اني عادني بزر، ترى ما تابع الافلام العربية هذه والمسلسلات العربية، لا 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 لا، عادني بزر. ها طبعا انا ما احرضكم انكم تتابعون الافلام الانجليزية، بس اني انا ما اتابع الا هوليوود. بس ما اعرف الا هوليوود اصلا. ما اتابع الا افلام هوليوود. اسمع الانجليزي والترجمة يا طويل العمر، والحمد لله. البزر سبحان الله، اذا حط شيء براسه خلاص، مو اذا حط شيء براسه خلاص، اذا فاهم الشيء يبقى معاه لين يموت يكبر. قسم بالله الحمد لله من غير ما ادرس، يعني انا الحمد لله انافس ناس يدرسون انجليزي سنة سنتين. تبون اعطيكم كورسات؟ تبون؟ تريدون؟ عندي ببلاش، تدخلون وياي، ندخل انا وياكم في غرفة FaceTime، سبورة موجودة وانتو سكوت سكوت، تليفون قدامك ولا تشغل نفسك في اي شيء، واسمع الابداع. اسبوعين بس، اقول لك روح سافر بروحك، تعال بروحك، اقعد بالفندق بروحك، ما يحتاج ترجمة، احذف الترجمة من تليفونك. والله اذا ما خليت سفارات الخليج كلها تشتكي تقول حنا عندنا زحمة اتصالات من ناس متواجدين برا. ما اعرف شيء. عاد انت قواعدك كلها غلط، شاب انت الغلط. نعم اقل من اسبوع، اقل من اسبوع اخليكم مبدعين. سيلفر سيلفر، سؤال، قد مشيت والشوكة في جبهتك كذا معلقة؟ قد؟ علمني. تخيل المنظر، الشوكة معلقة وهو يمشي زعلان. يا اخي انا لما اقول لكم شيء تخيلوه بالمنظر، ترى انا خيالي واسع، لما اسولف اتخيل كل شيء هني يصير. اوه نواف نواف نواف، السلام عليكم. اهلا وسهلا، كيف حالك؟ انا الله حيه. طيب ايش فيك؟ رمضان كريم وكل عام وانت بخير. وانت بخير. الله بسوي شاي دقيقة. تبي شاهي؟ وينك يا منصور؟ ابشر بشعات في منصور الزايد. حمود اقوى، بارك له بارك له يا منصور، خذ احلى الاول. واحد بالدنيا. ها شوفه خذ الاول، شوفه حمود حمود، ول ول ول، شنو هذا؟ شو What النظرات؟ is this يا حمود؟ لا، شو النظرات؟ شو اشوف النظارات، الله لا ورينا النظرات، النظرات مو النظارات. ها غمز. ايه لا تغمز لا تغمز حمود، لا تغمز. علومك يا حبيبي؟ تمام، كيف حالك؟ تاك طيب اخ. أخبارك؟ تو شت شاهي القزاز ترى ما بقى شيء على الاذان يا منصور، الحق ما إيه. تلحق. ادري ادري بلحق الحين، انا قالوا لي الساعة 4:55 يأذن. انت وينك؟ انا في ابو ظبي. ليه ما تجي الرياض؟ باجي الرياض ان شاء الله. متى بتجي ان شاء الله؟ حياك الله. اجي، انا عندي الحمد لله. قول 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 مبروك. مبروك. جرحت نفسي. قول مبروك. مبروك. ابشرك يا طويل العمر، طلعت لي رخصة اعلانات عندكم في الله مبروك. بالله كنت معلق من اليوم؟ ايش؟ لا ما انت معلق. لا يعني ما قبلوها، تاخروا. اي وين متاخرين علي انا؟ تدري كم منصور؟ تدري كم المقدمين عليها؟ كم؟ قبل 4 شهور الكلام ذا. فوق 10,000 شخص. السعودية كلها مشاهير ما شاء الله تبارك الله، السعودية كلها تبي شو تسوي اعلان. السالفة؟ والله من جدك انت ولا؟ اي والله الكلام ذا قبل 4 شهور او 5 شهور، فوق 10,000 شخص. ما شاء الله، هذول عدد متابعين ما شاء الله، مش مشاهير. قسم بالله الله يوفقهم ويرزقهم يا رب، بس واجد ترى وين؟ والله واجد. خلنا نسوي لنا ايش عندك في ابو ظبي؟ ها؟ عندك في ابو ظبي؟ عندي شغيلة، شغيلتن بسيطة بس. تبينا نعاون شيء؟ تبي نساعدك؟ طول عمرك. انا بدي انت حمود؟ ها؟ بدي انت حمود؟ حمود ايش ابي فيه؟ بجي لحالي. ليش وحمود؟ حمود لازم تفويض. بال احلف سيارة. لا الصايرين عندنا اللي تحت 18 صح؟ تحت 18 ما يطلع له بتصريح. احلف. اي والله. والله العظيم. ابوي يقول اذا جاب يسافر حمود، اذا جيت بسوي تصريح يا يروح المغرب ولا ما يروح. اوبا تكفى. ابوي تابع. حمزة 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 عيبه. والله العظيم. لا امزح. حمودي عنده بكره بطوله. بطولة شنو؟ بطولة قفز حواجز. قفز حواجز شنو؟ Hello Mister Morgan. منصور فديتك وينك؟ منصور فديتك وينك؟ تبدا. يا حمار. عزوز. يا حمار. عزيز. عزيز. فهود كالمينون. بكره احنا عندنا عيد. ايه بكره عندنا عيد. بعيد معكم. حمود كل يوم عندكم عيد. اليوم بكره ان شاء الله نكررها. امانه. اي والله وقفز حواجز يا عزيز. امانه. ايوه دخلوا رابع. اخذنا لنا خيل يمشي 40 وكالة. قراطيس. قراطيس. يا حبيبي يا ابو عقاب، شلونك حمودي؟ انا الحمد لله. الله يوفقك ان شاء الله. انا اليوم شاي كثير. عزيز بالله فك السماعات. لا لا امانه. فك، احنا كلنا فكين. انتم مفكين من مبطي، انا لا. خلنا شلونك منصور؟ شباب كيف حالك؟ والله بش اقعد يا الروب. منصور حبيبي. حمودي. هلا. متى بطولتك؟ بكره يوم الجمعة. يعني هي فيها نهائي نص نهائي كذا ولا شلون؟ لا بكره خلاص بطولة. امانة. اي والله. والله وبالله وتالله شفني احلف بالله ان ما عندي ممشى للرياض، حلو؟ لكن علي نذر اني لحاول امشي الليل عشان اجي. لا والله يا عزيز. والله اني لجي، والله كان ما جاني عائق، والله لمشي واجي. لعيون ولدنا. الصك والشاي. علموهن المناجيل مشروبة علموهن. ولا وايل والول. يا حمراء. يا ناس مين يرسل قستاته؟ برسل بجيب رابع شلون؟ فيه احد؟ منصور حبيبي. يا اخي منصور حبيبي. عيوني حمود، ايش تبي؟ يا زين اللي يقول عيوني انا. لا تقول يا زين اللي يقول عيوني، تراني ثقيل. كيف ودك؟ لا حول. شوف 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 ايه شوف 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 من بجيب، شوف منو؟ شوف ارسل لي ارسل لي ضيدان، مو ضيدان؟ ايوه هو ضيدان. السلام عليكم. اهلين وسهلين ومرحبتين. اهل حمودي، عندك حمودي، حمودي عقاب المشهور جدا، نجم الجنتل القادم. عزيز محمد، صدتك يا راعي الاسود منصور زايد لابس روب. هلا ارحب على منصور زايد. مرحبا مرحبا، هلا مرحبا. اسودي، خمس اسود، اسد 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 والله اسد اسد، كله تجي طب اقفل البث واجيك. يلا ترى اسم امه. يا ابن عنب وغيرك مطريان نذلتنا على بعضنا. ما انتم صح. ترى اسم امه امانه يا ضيدان. اسودي والله هل تجيك نذر؟ ها بس اعطني، خلني اجمع فلوس الحين وقت اعلانات، اجمع. شفت انا غير انا ابيك تستبدل، ما ابيك تشحن. شفت انا شفت بثك، راقبت بثك 6 ايام لين جمعتها، بس انت واضح انك تسحبها. حلو حلو، بالله علموه كم لي ما بثيت؟ ايه لا 10 ايام. انا مثل 10 ايام، عشان كذا بيسودي اتوقع اني يعني عشان كذا ابغاه، ولا كان عادي خذ طول. لا متابع بثك اليوم الظهر موجود. خلاص اسمع اسمع، الظهر بس بثيت. ها بصير ربع الجولة هذه. اي تمو والله انا ونواف مع بعض. لا لا والله تجي. عيوني عيوني، يلا تعال. كبسوا كبسوا منصور، كبسوا لين. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك انت. مسكين. لا دقيقة منصور. ها تاكل علي خلاص عاد دخلت معك مليون قص، خلينا نصير اخوي، خليني اقطع عليك عاد. يلا عاد يلا قط please. حط سلحفاة فوق راسك. لا يا غبي، لا جديدة. ضيدان ضيدان ضيدان، المبروك القبول. انت الحين صابر كل هالوقت كله. وما قطيت عليه ولا قطة، يوم جيت تقط قطة طلعت هالقطه. للاسف للاسف. ساكت خلاص. خلاص عيب. دخل كبير ولد عنز يرحب يا ولد عنز يرحب، ترى حبيب المطر همني غلقت سديه والله اللي مرحبا عينه في مرحبا ارحب. وليد لا شوي على منصور. خلاص ما عليك وليد، لا تفعلها. ارحب يا RSR على ال double يا RS. اما ضد منصور الجولة الجاية مع منصور ابشر. هذه داعيه رسمي. يا حبيبي يا حبيبي يا وليد، يا بعد راسي انت. ولد شجون welcome. RSR قال وليد بني ادم يقول اما ضد منصور حط face تعجب، يعني ما يدعم ضدي صح؟ اتوقع. ادري وليد يا ناس كبس وليد والله ما يقول الكلام هذا قدامي، بس يقولها هناك. لا تكابر عادي. ابعد المايك ضيدان، تراك ريحه رئه. تكفون يا ريجيل، انا لي اسبوع ابث المايك خربان ويقولون صوتكم مو واضح، فعشان كذا اقرب المايك. والله تتكلم من امعائك الغليظة بعد الكلام. في double لكن ادعم الغليظة من هي؟ والله ما اعرفها ولا قد جتني. يعني من هني. okay، احسبها واحدة اعرفها. حمود نبى فرنسي، حمود اليوم ماخذ الاول، قل له مبروك. مبروك الاول، اشدنا الاول. اخ يا صدق اخذ الاول. اي والله. إيه. اللي بعدي باقي بكره. باقي بكره. العاذريه هو مشذوبه والثالثة سد السعران ما جاء. الحين ضيدان بسالك. ارحب. انت كنت اطرم قبل، ليه تسولف واجد يا ولد؟ دور. لا والله 5 ايام ما بتيت، تكفى ما اضحك تبعيد. عشان ابى اشوف. قفلوا ال double يا اخوان. نواف عندك اخوان؟ لا عندي عيال عمي متراشم ما شاء الله. عزيزي غريبة تسولف واجد. والله اشغال. والله ما عندك الا ضاوي، بس ليش؟ والله باجازه، اخذت اجازه وجيت. ال double يا رجال، ال double ما يفرق يا رجال. تراهم تعاونوا ومطير سوا وحي والله ذا العين والهواجر. ابشر سعدك، ابشر سعدك. ربعي يا ربعي. عزاوي. ال double. ال double. حي والله ذا العين ماني دعم. ملاك العنزي يرحب يا ملاك، اثودك يا ملاك، اثودك. لا يا ناس تعاونوا ضيدان كلهم score هم واحد اللي احنا. عزيز عط ضيدان mute. حمود حمود نواف عطوه ضيدان mute. سعود مطير يرحب يا الشيخ. خلنا نسولف يا اخي دائما، خلنا نسولف. كيفك؟ كيف حالكم؟ تم. طيب. عاد خلقه يطلب. والله هدوء. والله اسكت. عزيز وضيدان يا ولد ما يسكت ما يسكت. انا اعرف له، انا دقيقة. ضيدان ضدوني قلبي ابتسامة هوليودي براطمي الحمراء انت ضدوني اسمع اذني صغيرونه خلاص بسولف دور حلو. يلا متى يجي دوري؟ شوي دورك يا فرحان العلي شوي. يلا الحين دور منصور. يلا منصور خلاص انتهى دورك. نواف خلاص. طيب دقيقة قدام المطرم مجتمعين. نواف عندك شيء؟ انا ايه ما عندي. وين عزيز عندك شيء؟ مشينا نفتح الاندلس. لا مو اليوم weekend. الوقت متاخر. ايه weekend وقت هيصه. الهاجري معنا، منصور معنا. خلاص ترى ولا اسمع لك نفس. الحين يا العنصري رايح تسال عيال عمك عشان هم مطران وانا هاجري ما نشدتني عندي شيء. لا يا غبي لانك جاهز. يا تبلعوا mute كلكم. العظيم ايش هالعنصريه هذه؟ اقسم بالله ناس متخلفة جايين من الجهل. اعوذ بالله. يعني عشان هاجري بين 3 مطران ما تسولف معي، تروح تنشد عزيز وتنشد نواف وعمود وانا ما تنشدني. تراني معطيك mute يا ضيدان، انت وعزيز كلكم. نواف تراني معطيكم mute، علمكم العنصرية. انا واحد وانتم 3 وعلى الصدام كلكم. تسمع ولا ما تسمع؟ تسمع. خلاص بشيل منهم. يلا سما. اول شيء هدير شكرا يا الدرباويه. سعد الدوسري thank you، الله يبيض وجهك. الزعيم وليد الزعيم لعد كافر عادي، اعترف لل comment، اعترف لي. تعال. يلا. لا تقول فرنسي كذا، فرنسي مو كذا. لا لا مو فرنسي كذا. والله خبره فرنسي. هذا مو فرنسي ترى. اعطوني mute. هذا خالد دوسري بسكريبت. انت انا اسمعك منصور. لبيه لبيه يا قلبي منصور، احبك منصور، احبك تكفى، انا fans ك والله، fans ك اقسم بالله، fans ك في تويتر عندي والله، fans اتك عندي في تويتر منصور، دائما يقول لي ادخل مع منصور، ادخل مع منصور، منصور يا اخي بريدان انت تشخصنها معي بعدين تقول لي احبك منصور. انا احبك والله احبك، اتابعك دائما، اكبس لك. يجيب نظاره على خشمه. والله عارف ما اضحك عشان ولد عمي بس. ناصر السويدي ومسك، عارف اللي يدعمون كل ابوهم ضايفين واضيفهم انا والعب معهم دائما، وانا احبك. ايه وليد ارحب. لا ضيدان لازم نصير منصور، ترى ضيدان كل يوم يحش فيك منصور. يحش فيه لي توست هو. ترى ضيدان كل يوم يحش فيك، كل يوم يدق علي يقول منصور منصور منصور. حمود الكلام صح؟ قل لي قل لي. ترى حمود يدرس مع بنات. تعال. كل حمود يدرس مع بنات. لا لا ضيدان. لا صدق يوم كان في قبل سنتين يدرس مع بنات. ما عشان كبير اطقطق علي ما اقدر اقول لك شيء ولا اقول لك شيء، الناس يقرصوني. ايه يقرصوني. سوي كذا سوي كذا سوي كذا. تبيني اطلع سواليفك يا ضيدان؟ خلاص خلاص خلاص. اسمك غريب ليه؟ اسمك غريب ليه؟ خلاص خلاص. عادي. وشي وشي. لا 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 محمد اعرف سوالفك. وليد حمود تسمعني؟ شيل المايك شيل المايك. حمود يا الطفل. شفت انا اعرف اخوك اكثر منك. ايه عارف، انا عارف يوم ادق عليك cam صح حمود؟ صح؟ والله انه قالها يوم ادق عليك cam انت اخوك صح؟ يا اخوك المخزي كان يسوي شيء. تفضحني افضح اخوك. ترى قريب بيتك قريب. اي والله صح. على السار. جعل الرخوم. وليد سمبوسات ذي اقسم بالله لا اكلها على الفطور اليوم ابشر بي. اسمع الله علي كبسوا ترى تكبيسه يوصلنا كم؟ لا 6000. المخزي انت يا ضيدان هو ماسك عليك. ماسك عليك اكثر من شيء. ترى عيال عمي يدرسون معك يا حمودي، عيال عمي معك. منصور عطهم mute. منصور عيال عمك مسطيرهم انا لحالي قبل. منصور عطهم mute. ترى 11 واحد. منصور طقوق عرفت انه حق. منصور اقول اسكت من شارك. منصور اندومي. ذب عليك ذب عليك كأنك فستق. اي يعقوب. منصور حرام حرام mute بالحيوان يجيك ban يجيك ban. يلا يلا ابلع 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 mute ابلع. ليه؟ انا؟ لا هم. ايه خليه يولون يا ولد شلونك؟ يلا يلا ابلع mute. عبرك مالك ابن عمك يا عزيز قلبي. رايكم بال1 2. ايه مصر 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 صدق مصر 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 بالله عطني mute. مصر مصر عطني mute بسولف معك. مصر بسولف معك. مصر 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 بسولف معك. مصر بسولف معك. عطني mute عطني mute مصر. خير. لا مو ابي اكسجين. عطني mute عطني mute عطني، ما ابي اسولف معك، ابي اسولف معك منصور. خير. يلا يلا حمود تراني بعطيك mute. اسف. ليش تسولف معاه؟ بعطيك mute شوي شوي بس. حمود عادي اخذ منصور الزايد دقيقة بس بسولف معه. سعد يا سعد على كيف حمود اذا وافق انا اعطيه mute. ما زالت سمبوسات وليد موجودة. ارحب وليد. منصور mute شوي. ضيدان اعطيك mute؟ هم ابغى اسولف معك شوي. يلا ها يلا عن اذنكم يا عيال عمي احبكم. منصور مثلا الحين مثلا انا في جولة رسمية انا وخالد الزاي، تدعم من؟ ضد بعض. دعوه اكيد انا انت كفو. مثلا تدري يوم تدري خالد اخوك خالد اخوك الصغير، اخوك خالد اخوك اللي اصغر منك بكم سنة، اللي انا اتابعه وهو يتابعني وانت تتابعني وانا اتابعك ودعمتكم مسك، تدري دخل يوم بثي. والله دخل بثي. يا حظه والله يا حظه يا حظه. شاف كآبة منظر وسوء المنقلب في المالي والاهلي والولد. الله عليك يا ضيدان، انت فاهمني، انت فاهم يا اخي. ضيدان انت جوك حلو، بس المشكلة صبرت الايام هذه كلها ما تقط علي. يوم قطيت علي قطيت قطة نفس القطة هذه. ما عليه. شوف ملك العنزي بعطيك معلومة، دام بنت دعمتني، دام بنت دعمتني خليني بعطيك معلومة عن متابعينك. كنت انا في عندك خاصية الواتساب المسرعه هذه. قول ما شاء الله، قول ما شاء الله، ترى غيري يتمناها، غيري يتمناها يا حبيبي. خليني بعطيك معلومة. اتمناها، انا ما اتمناها. طيب بس انا عشان استوعب، الاستوعاب عندي شوي. okay، تخيل في احد من متابعينك، كنت انا ماسك حمله في تويتر، جاء وتبرع وقال هذه من منصور الزايد ومتابعينه، وتصدق عنكم. تخيل شفت كيف والله يحبونك؟ العظيم. يا اخ صبحة اصد، ارحب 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 يا الفاقد، ارحب حي والله عينك سعد يا سعد، ارحب اخ صبحة حيوان العين، ارحب ويا رجيل لما والله بنيكم حيوان العين، ارحب ارحب. شمسة. ويسكي سعد حي والله عينكم. ويسكي يقول ويسكي. ميهاب. عطوا ثلج. وليد الجميع لبى حي والله عينك. كبوت. يلا هذا الفاصلة، هذا الفاصلة. ارحب يا الفاقد ارحب. اخواني شدوا الحين تكبيس و share. عزيز. هلا. سعد يا سعد. شفت الموضوع اللي قلت معانا في ال group؟ ايه عطهم الرقم ذا. تم. عزيز ابطل في قناة الواقع عزيز. لا ضيدان. اعطيتك mute بالغلط، اقبلوا اقبلوا. عزيز ابي قناة ضيدان الواقع. اسمعك من سماعه نواف، اصبر. ابي قناة الواقع. لا. قناة الواقع. لا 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 لا. ابو رحيم ابو رحيم أفا. اليوم يومك. لا في نواف بن عقاب، نواف بن عقاب، جاكم الجدل، جاكم الجدل. طيب اسمع اسمع، ما شاء الله طلعت fans لنا كبير يا ضوضو. ايه اعرف واحد منكم عتيبي صغيروني يقعد يضحكني بس اختفى، يقعد غبي. نواف دخل الواقع اشتهر سحب. حلوك يا حلو، كان موجود قبل شوي كان يبث. صدق الحين جيبه، الحين جيبه. والله العظيم قهرني يا ريجي يا ولد، ما شاء الله فيه قبول وكنا نايف حمدان مصغر، بس انه يعني يوم اشتهر فجر سحب. لو سمحت لو سمحت. انا يا عزيز نايف حمدان سنة نواف العتيبي. الله الله، هذا الاخوة. صقفوا له صقفوا له بس يا يا قبل يجي، قبل يجي الهاجري ها بصير. ابي اطلع مع وليد البحيح والرفيدي. قبل يجي منصور نصرف ونجيب. ضيدان تبي تشارك؟ مو اشارك، بدخل معكم كذا باغني لكم. ملاك ملاك في double، في double. ملاك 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 الله يكثر خيرها. في double، في double. وش ردة الفعل ذي؟ انا اذا استحيت يصير كذا صوتي شلون. حمود عقاب، حمود عقاب. سمعت ذاك يوم واحد دب يقول نجم القادم نواف عقاب، محمد عقاب. قلت والله حرام انه يستاهل محمد عقاب النجم القادم. شو سعد محمد لو والله فك من قفلوا ال double يا اخواني. اموره تمام، اموره تمام. وش اللي اموره تمام؟ تمام شديد. تعرفهم؟ وش فيك انت؟ ترى كبير انا ما يبرع. اخواني ال double يا اخواني، ال double ترى هذا الفاصلة. اخواني اللي في الرخاء يفتخر في ال double يا رجل. طيب اسمع، ال double بدا اول شيء عشان بهاوش شوي. ال double بدا. هلا ال double ال double هم قالوا لي ما تتوثق الا لما تطلع في القناة، وانا ما اعرف الواقع. ترى الفاصل يا اخواني. ابشر بسعدك. حيوان العين والله العظيم. ابى اجيكم ضيف العصر كذا، فهمت شلون؟ ابى اسولف مع المتسابقين. ضيف العصر. صبحة حي ارحبي حي عين. ارحبي يا ملاك، ملاك ارحبي ارحبي يا ملاك ارحبي ارحبي. ويسكي العيال خصم، ارحبوا ارحبوا يا ريجي. حيكم الفاقد الفاقد وملاك، ارحبوا حيكم حيكم. المفقود المفقود المفقود، ارحب يا المفقود. مفقود وملاك، comment مفقود وملاك سرعة، كومنتات مفقود وملاك. تحية double، تحية double، تحية. ارحبوا اخواني، شدوا يا اخوان، هذا الحكي ما يصير. حيك والله يا المفقود. ها منصور يبعد صوتك. نشهد ملاك. ها منصور اعطيتكم mute. يلا سعود لا ترسل ذا ممنوع. سولفوا. الله يكثر خيرهم. ها يمين ما تعطى. الله يكفيني. شو اخبارك؟ شلونك منصور؟ ايش ماخذ حمود؟ ارحب يا رسام. ارحب مليون. وسودك على قلبي تلعب كانها الملوخية. عيال الجولة. الجولة يا اخوان، شدوا شدوا مع رسار. هذه الفاصلة. اي الفاصلة هذه الاخيرة. كل عيال اخو حمود. شدوا يا اخوان. اخو حمود. اي نعم ابشر بسعادك. قل ابشر بسعادك. يقول اخو حمود. يقول اخو حمود تعال فيك. ونعم. شو نعم؟ ايش طبعا؟ يقول نعم. مين اللي يقول؟ ارسار ارسار ارسار. اخر الثواني. اخواني ال comment RSR وقلوب. اخر الثواني، اخر الثواني، اخر. يلا يا يا نواف. كلنا يا اخوان. يا نواف. ها منصور. حمود ماخذ بطولة شنو؟ قفز حواجز. البطولة النهائية؟ لا اليوم هذه محليه، بكره بطوله. بكره النهائي يعني ولا شنو؟ ايه احلف. اي والله. الله يوفقك يا حمود. اذا انفزت بكره باذن اللي ما تنام عينه لك هديه مني. حي راسك. قلتها والله اللي مدله قبل شو ابوي عطاه، قال بكره ان جبت من 3 الاوائل لك مني حصان. بس انا عيطت قلت من نواف عشان نواف وعدني من زمان. يعني ابوي يمد له يعي يقول انا نواف. وهو صادق. صح يا ابشر بس سعد. بس ومبالغ ماليه جته حلوة. اي نعم. يا عيال يا عيال اخر الثواني. اخر الثواني. 3 2 1. وشو؟ ارسار. شكرا يا رسار. طيب عطني بوسه. شكرا يا رسار. منصور. ها ولد عنزي داعم ضدك. شو اسوي يا اخي، هذه الدنيا. شوف اثر. ها انا بحكم على نواف. يلا يلا. ويش؟ عطهم mute يا نواف. عزيز منصور بيحكم عليك ضيدان. بحكم عليك انا منصور. منصور تعالي. شلونك يا ابن عمي؟ عيونك حلوة. ابشر بسعادتك ابن عمي. ارحب. عيونك جميلة. الله يطول. الحكم الاول. اعطيهم mute. اعطيهم mute تفضل. عيونك جميلة ما شاء الله. دقيقة استاذ منصور خليك معي. شو اخبارك؟ لا الحمد لله طيب، انت شو اخبارك؟ والله اني يا اخي من محبينك يا ضيدان. يا حبيبي انت. بس انت تكذب علي، قل ليش؟ ليش افا؟ انا اتابع سناباتك في باريس. اي في باريس. في باريس yes. حلو. دايم انا من يوم اني صغير اتابع سناباتك. من يوم اني كنت في الروضة وانا اتابع سناباتك. اتابع. والله يا ضيدان انت fans قديم. fans قديم. مما يسعدني ويشرفني يا ضيدان. الله يطول بعمرك، دائما اتابعك واكبسك في كل بث، واكتب في الكومنتات، اكتب في الكومنتات مسك وقلوب، ناصر السويدي وقلوب. دائما احبك. امنيتي. تحبني عشاني ولا تحبني عشان منو؟ عشان ناصر. لا احبك انا. اسمعني منصور، اسمعني منصور. ابغاك، هو حكم واحد وحكم سهل وحكم مقدور عليه، بس اذا تقدر تفرحني وتسعدني وتشاركني فرحتك. انا انسان تدخل عندك تكتب في التيك توك، تكتب في التيك توك وش في السناب، تدخل سنابك الحين تكتب ضيدان ALF، حلو، يطلع لك سنابي، تضيفني ثم تجي هنا ثم تصورني ثم تحط لي mention لمدة 24 ساعة بدون فلتر بدون كابات بدون اي لكاعه بدون اي وسيلة لكاعه، تكتب هذا قبله تمطير، هذا قبله تمطير. احنا بوذا التيك توك شقنا دوتوات، شقنا. الحكم الثاني انا السلحفاة اللي فوق راسك ما توكلها خس، اذبحها احسن، اقطع الكاب. طيب الحكم الحكم الثالث تمسك الاباجوره، تناظر برا، تناظر في الشارع، تشوف الشارع، تشوف في احد، اذا ما في احد اهم شيء السلامة وسائل السلامة، تحذفها، تقطك، تنكسر نفذ. لا ما يصير. ما يصير ليش؟ لا يكون متحرول. لا بس ما يصير يعني يا حسود، ترى عندي سناب والله، بعدين تقول لي انشر لك، والله ما انشر لك، ترى والله عندي سناب واجد اقسم بالله، حتى كل اعلاناتي في سناب، ما اعلن في التيك توك. ايش رايك تخلي الحكم الثالث السجن؟ انت بتقفل بثك وتسوقها علي، انا مجنون، لا. شايفني اهبل، انا الزميلي صح؟ انا الزميلي، لا الزميلي عندك انا ومتابعيني نجيك. لا يشرفوني في بثي اذا هم يحب، انا ما احب اجبر احد، ما احب اجبر، انا انسان منصور نفذ، منصور ابي نشر، منصور بدخل ابي. هم قالوا لي عندي قناة تليجرام في اليوتيوب، قالوا ما راح نقدر ندخل نشوف سناباتك الا اذا كان عندك عدد معين، وباقي لي 5000 على عدد معين، انشر لي خليني ادخلها اليوم. يا اخي ذا ما صورت سنابات اليوم والله العظيم. قل وعد، اقسم برب الكعبة اول ما تنزل سنابات تصورني وتحط طايح انا يقول كذا. خل ما عليك. ها عزيز الرقله طق محمد ابو تشا. هلا عزيز عاد تقطع عليه. ولا قل زين هو يقطع عليك وانت لا تقطع عليه. مالي دخل. طيب انا ايش دخل؟ امزح معك يا قلبي يا محمد. بس مسحها بوجهي يا عزيز. هو عادي يا قلبي يعني بشرح على صغير. وخر عني وخر. حمود. مقلب. مقلب فاشل عزيز. دقيقة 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 اصبر. دبس فيني. صورني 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 وانا اطلع صوب الكاميرا، صورني وانا شو امك ثالث على عزيز شكل عندك ثالث على السرع. احنا معودين ولدنا ومربينا انه ما يفتح على الكبار. يلا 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 كل هوا مع السلامة بس. الله يلعن منصور قال. عزيز ايش عندك يا عزيز تسحبني معاك؟ وش هال guest اللي ما قدرنا نسولف فيه؟ ترى اي guest اذا انا ما كنت الله سمبوسة، اي guest اذا انا ما عندي سماعه وكلهم عندهم سماعات ما تلقوني اسولف، والله ما اقدر، احس ان سوالفي بالهواء مو قاعد تنسمع. زين يا جماعة أنا طيارتي كم باقي؟ Discover the United Arab Emirates with Marriott Bonvoy. 30 brands, endless experiences. Join the Marriott Bonvoy travel program and discover. اوه الساعة 4:45، طيارتي الساعة 8:10. السلام عليكم. الله يقطع بليزك. Know the rates and offers من؟ at our extraordinary hotel brands. Earn points to unlock free nights. الله يقطع بليسك. ولا وش جايب؟ Made for you. زين زين دق الباب، شوية خصوصية، قاعد انا ومتابعيني لحالنا، قاعدين لحالنا انا ومتابعيني تدخل علي؟ ما يصير، شوية خصوصية. طف البث طف البث. ليش؟ قصدي نسولف شوية. الله وش جايب؟ ما راح اطفي ال live خلاص. طيب امسك امسك. يقول امس مطلعني، امس مطلعني بضرب عنك، امس مطلعني. اسمع، قل لا اله الا الله، علم يوصلك كم باقي على الاذان؟ كم باقي على الاذان؟ ايه باقي 10 دقائق يخرب بيتك، انا مو ماكل شيء. احلف امسك. طيب هاك هاك جود، ترى حلوة البلكونه والله. زين زين تعال تعال. خلي تليفونك هناك، تعال روح. اجيب روحي، خلني اجيبهم معي please. توتر من الكاميرا. يلا بجيكم. اي الله يبين وجهه. ايه شوف امشي لي واحد هناك. يلا تراني برتب شنطتي، تراني بروح المطار بعد شوي. الله كنت ابي اتمشى الصبح هنا. وين؟ هنا. ناصر طيارتي الساعة 8، متى اقدر اروح المطار؟ الساعة 8. اوف طيارتي الساعة 8 اروح المطار الساعة 8. لا اله الا الله. ايه المشاهدات ايش فيها؟ مرة تنقز 7، مرة تنقز 4، مرة تنقز 6، مرة تحول. عند وش؟ عند الكل امس نفس الشيء، يوم اقول لك كان رقم عقب ما دخلنا عندكم بومبا نزل. ايه؟ نفس الشيء. ليش؟ ما اعرف. الحين ما ادري كم اللي موجودين. زين ناصر يا اخي وش هالمداهمة؟ وليد العنزي اصبعك عضلت خلاص. خلاص. سمبوسات. يأذن متى؟ يلا يلا بيأذن بيأذن. يلا يلا. تم تم تم. دقيقة وخر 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 الكاميرا. ابا لك يا ابو. ارحب فايز المالكي. يلا يا جماعة الخير نستاذن، وراي طيارة بتسحر، برتب شنطتي ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله، لان هذه الطيارة الثامنة اللي تروح ان شاء الله، اللي حجزوا 7 تذاكر رايحة علي. راحت الطيارة هذه تراني قاعد في ابو ظبي ليل عيد. okay يلا see you. منصور سم، انا فايز نور يا حبيبي. شيء باقي؟ ايه شوف هني. إيه هني هني. هني ورا الكيسة. okay. هذا okay. هلا فايز. فايز سعود صح؟ الداري انا سعود. دقيقة. الو. السلام عليكم. يا ولد انت ما تستحي على وجهك، كل شوي داخل في حسابات خلق الله. سجلوا الشاشة، سجلوا الشاشة. بيض الله وجهك يا فايز، والله لينك ومن كريم الى مستحق ان شاء الله. لا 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 طلع ال cam، لا طلع ال cam، اطلع برا، اطلع برا. بيض الله وجهك يا فايز، والله لينك، عز الله ان اعطيت جزله ابيض وجه، والله لينك. وانا باذن الله، باذن اللي ما تنام عينه، اني جاي للرياض، جاي للرياض ان شاء الله قبل العيد. كل شيء جاهزة. دقيقة. ارحب حمحم، اهلين. لا تفتح ال cam فايز، الله يعطيك العافية، بس بدون cam. okay. طلعتك. تفتح ال cam بطلعك مرة ثانية من غير cam. تفضل اخونا فايز. انقلع برا، انقلع برا، انقلع برا. انت خذيت حساب الرجال، حلو، معناته اي شيء تقوله واي شيء تسويه ترى يرجع على الرجال نفسه. قلت تستاهل ارض من حساب فايز المالكي، تسمع؟ الله يعينك يا فايز، انا قبلت العطية، انت كيفك عاد تصافى انت يا سعود. كان اللي بيعطيني اياها سعود ولا بيعطيني اياها فايز، الامور طيبة وان شاء الله نشوفك. ساره لا ترسمين الهدايا هذه عشان ما تبلعس mute، انا ما عاد ادري هذه ساره ولا سعود بعد. كل شوي وهو داخل بحسابات خلق الله، انا خايف انه شوي يدخل بحسابي. قسما بالله. عموما سعود فايز صابوا بينكم، انا مالي شغل، انا جاتني العطية وقبلتها. بال الاذان بينزل، يلا مع السلامة. جيب البرجر، جيب البرجر، جيب البرجر. وين البرجر؟ هذا ما.